السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اطلاق الرصاص بلا اعراس. اطلاق الرصاص هذا ايش بعده؟ بعده خزانات حق بيوت يتخزقين، زجاجات حق بيوت يكتسرين، قلق للضيوف يقلقوا، اذا به ناس يزفوا المعابر يرجعين لفوقهم، غرامات مالية، حبس، يعني ايش الفائدة؟ قتل نفس. بعض الأحيان أن تطلق رصاص وترجع رصاصة راجع لفوق آدمي ومات الآدمي هذا، وما حد داري من الغريب، وهذا هي ما يعني أنت قتلت نفس، لأنك داري أنك يعني لم تطلق داري أن هذه الرصاصة ممكن ترجع وتقتل شخص، يعني غلطك الله أنت تفرح وغيرك يحزن. يا أخي بالزلك من ذاك القوارح أو ذاك الذي يقرحن بالجو ولا يعني عادي المنظر ضخم وما يموتنش أحد. أما تجي تقول لي تفرح العريس، تفرح العريس تجيش جنبه جابره اضحك انت وياه، ادي له هدية، ادي له لوحة، سلم عليه وديت له زلط، هذا الذي تفرح. مش تيجي تطلق رصاص بعرسه تقلقه وتقلق الضيوف، علامة هذا مش فرحة، هذا هو عرس مش حرب. تحياتي لك.